أهلا وسهلا. اليوم عندنا عطلة جديد ومشكلة جديدة. رغم اللي لما عملنا دياغنوستيك ما طلع لنا شيء. باش نوروكم تو الفن والإبداع في التشخيص، واللي يحب يشوف المشكلة هذه يتبع. باش نعملوا ريد فولت كود، نشوفوا الأخطاء الموجودة. نو ترابل كود، نمشوا نشوفوا اللايف داتا. ناخذوا الانجن سبيد، وناخذوا المانيفولد بريشر سنسر. اوكي، ونخدموا الكهرباء. شوفوا الار بي ام متذبذب وسحب الهواء كبير شوي. عندنا الار بي ام متذبذب، مرة يطلع مرة يهبط. زعما شنو هي المشكلة؟ تعدوا البلان بي ونشوف. خدموا الكهرباء. شوفوا تو نطبق. هاي المشكلة. هنا عندنا مس فاير، هنا مس فاير، هنا ميس فاير. تعاودت مرة أخرى، مرة أخرى، مرة أخرى. نحلوا الوايف فورم متاعنا تو، نعملوا زوم. به السلندر هذا عادي، وهذا عادي، وهذا عادي، وهذه مش عادية. المشكلة متاعنا لهني، هذه إشارة الإكزوست. في الإكزوست 1 3، هذه السلندر رقم 4 هي اللي فيها المشكلة. به نشوفوها تتعاود في بلاصة أخرى زاد. نعمل زوم لهنا. لهنا نفس الشيء زاد. توا عرفنا مشكلتنا وين، في السلندر 4. عرفت المشكلة. اللي يعرف المشكلة يبعث لنا مساج.